السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا سو بارتي بتيت بي، غادي نشوفوا فيها لي فورميل دو موافر اي اولر. دونك غندير معكم هاد لا بروبريتي هادي وغندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي فات راه درت معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس هذا. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لي زابليكاسيون تريغونوميتريك دو نومبر كومبلكس. غادي نشوفوا جوج تاع الحوايج، غادي نشوفوا ديفلوبمون او لينياريزاسيون، ومن بعد ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم في لي ترانسفورماسيون روماركابل دي بلان. ونرجعوا دابا لي بروبريتي تاعنا. دونك في لا بروبريتي شنو قالوا لنا تمايا؟ بان pour toute réelle θ, donc soit θ un réel, et pour toute n un entier relatif, et n appartient à z. Donc on a exponentielle le e à la puissance et θ, le tout à la puissance n. D'après les propriétés de la fonction exponentielle ou là نقدر نستعمل غير les propriétés de la puissance. غادي نطبق هذه a à la puissance n le tout à la puissance m. هذه راه هي a à la puissance n fois m. دابا عندي a هي e، عندي n هي e θ، وعندي m هي n. دونك هادو غندير لهم البرودوي. دونك غتعطينا e à la puissance i n θ. مزيان. الوغ يلا غادي نمشي نشوف هاد او اي تيتا شحال كتساوي. هاد او اي تيتا دابري لا ديفينيسيون، ها هو لا ديفينيسيون. دونك او اي تيتا راه هي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. مزيان. لو تو على بيسونس ان هي مزيان. وغنمشي لهادي وغنطبق عليها هاد لا ديفينيسيون هادي. دابا شنو كاين بلاصه تيتا هنايا؟ كاينه ان تيتا. دونك غنمشي نابليكي لا ديفينيسيون على هادي. غير هنا كاينه اي تيتا وهنا كاينه اي ان تيتا. بمعنى اخر هنا بلاصه تيتا كاينه ان تيتا، غنمشي فيما لقيت تيتا غنعوضها بان تيتا. دونك غتعطيني هي كوس ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. مزيان. هاد لا فورميل هادي غادي نسميوها فورميل دو موافر. مزيان. نمشي معاكم للبوان الثانيه. دونك قالوا لي عاوتاني بوغ توت ريال تيتا هو سوا تيتا ابارتيني ار. دونك اون او اي تيتا هي شنو؟ هي كوس تيتا. هادي كنسميوها موافر، تسالينا مع موافر. دابا غندوز معاكم لي فورميل دولار plus i sinus θ و e à la puissance moins i θ شحال كتساوي هذه؟ غنرجع لواحد لي بروبريتي شفتو هنا. هاهي كوس θ ولا e à la puissance moins i θ شحال كتساوي؟ كتساوي هي كوس θ. غير هنا بلاصه البلوس هنا كاينه موان اي سينوس تيتا. مزيان. اش غنمشي ندير؟ غندير لا سوم تاع جوج تاع ليغاليتي هنايا. دونك ملي غندير لا سوم اش غنلقى بان او على بيسونس اي تيتا بلس او على بيسونس موا اي تيتا. درت لهادو لا سوم. دونك حتى هادو غندير لهم لا سوم. دونك كوس تيتا بلس كوس تيتا هي 2 كوس تيتا، وهادو لا سوم تاعهم غيعطينا زيرو. علاش؟ لان عندنا هنا لوبوزي، عندنا هنا بلس وعندنا هنا موا. الور اش غنقول هنايا؟ الور دونك كوس تيتا بغيت انا غير كوس تيتا. دونك هاد دو غتمشي لنا غتولي سور دو. دونك غتعطينا هي اي تيتا او على بيسونس اي تيتا بلس او على بيسونس موا اي تيتا كلشي على 2.
مزيان. هادي راها فورمي دولار تاع الكوس. دابا غنمشي للسينوس. باش نلقى السينوس اش غندير؟ غنمشي عوض ما ندير هنا البلوس غندير هنا الموان. اي اون يلا شوفوا هادو ملي غندير هادي موان هادي. دوك عطينا او على بيسونس اي تيتا موان. دابا غندير الموان غندير هادي موان هادي. يلا كوس موان كوس مشات. هادي موان هادي غتعطينا هي 2 اي سينوس تيتا. انا ملي غندير كوس موان كوس غتمشي، وملي غندير هادي موان هادي غتلقى هاد الموان مع هاد الموان غتعطينا بلوس من اخر غتعطينا 2 اي سينوس تيتا. الوغ دابا انا بغيت سينوس، دونك هادشي غنديلاجيه. دونك سينوس تيتا غتعطينا هي او على بيسونس اي تيتا موان او على بيسونس موان اي تيتا كلشي على 2. هذه هي الفورميل الثانيه تاع اولار. مزيان. دونك هما لي فورميل دولار. ها هي الكوس اون فونكسيون تاع ليكريتور اكسبونونسيال، وها هي السينوس. نتمنى هادشي يكون مفهوم واضح. دابا غنمشي معكم لهاد لابليكاسيون هادي. في لابليكاسيون قالوا لنا ديتيرميني لا فورم الجبريك دو نومبر كومبلكس. هاد النومبر كومبلكس اللي عطاونا هنايا. دونك اون 1 sur 2 plus i الراسين كاري دو 3 sur 2 le tout à la puissance 2018. نورمالمون خصني ندير ليغاليتي هنايا غنجيب هنايا غير باش يبقى لي ليسباس. مزيان. دونك اش غتعطيني هادي؟ اشنا هي لونغل اللي غندير ليها الكوس وغتعطينا ان دومي هي بي سور 3. دوك عطينا هي كوس بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. مزيان. دونك اش غندير هنا؟ عندي هنايا كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا على بيسونس ان. دابا عندي ان هي 2018. في نظركم اش من بروبريتي غادي نابليكي؟ غادي نابليكي لا فورميل دو موافر. لا فورميل دو موافر اش تقول لي؟ كتقول لي بان هاد الان كتحيدها من هنا وكتدخل لهنايا كتولي برودوي هنايا. دوك عطينا هي كوس دابري لا بروبريتي ولا فورميل دو موافر غتعطينا كوس تاع 2018 بي كلشي على 3 بلس اي سينوس. هادشي دابري لا بروبريتي ولا لا فورميل دو موافر. مزيان. دابا هذه هي لا بارتي ريال، وهاد السينوس تاع 2018 بي سور 3 هذيك هي لا بارتي ايماجير. دونك هنا راه لقيت لا فورم الجبريك. اش غندير انا؟ غنمشي نحاول نشوف هذه شحال كتساوي وهذه شحال كتساوي. دوك اش غندير هنايا؟ غادي نمشي نهز ندير 2018 سور 3 نشوف شحال عطينا. مزيان. دوك عطاتنا هي 600. هاد لو نومبر هذا غنحيد ليه الفيرغول غتعطينا هي 672. مزيان. يلا اش غندير دابا؟ غنهز 672 وغنديرها فوا 3 عطاتينا هي انا 672 فوا 3 عطاتينا هي 2016. مزيان. دابا اش غندير؟ غنمشي لهاد 2018 وغنكتبها اون فونكسيون تاع 2016.
دونك 2016 شحال غنزيد عليها باش تولي 2018 هي 2 بي. دونك عطاتنا 2016 بي بلس 2 بي كلشي على 3 بلس اي سينوس. غنعاود عاوتاني هادشي 2016 بي. 2016 شحال خصها باش تولي 2018 خصها 2 بي. ها هي 2 بي كلشي على 3. تبني هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك غادي نفرق هنا. عطاتنا هي 2016 بي سور 3 بلس 2 بي سور 3 بلس اي سينوس مزيان. غتعطينا هي كوس. شحال هي 2016 على 3؟ غتعطينا هي 672 بي بلس 2 بي مزيان. هنايا غادي نابليكي واحد لا بروبريتي تاع الكوس والسينوس. اش كتقول ليا؟ كتقول ليا بان لي فونكسيون كوس والسينوس راه سون دي فونكسيون دو بي بيريوديك. اش كيعني هادشي؟ كيعني بانه ملي تلقى هادشي، ملي تلقى كوس واحد النومبر بير فوا بي بلس اكس، هادشي شحال كتساوي؟ هادشي كنديرو بحال ما كاينش. دونك علاش؟ انا ملي غنضربو الدوره غادي نرجعو للميم بوان، غير لابسيس كيرفيلي هو اللي كيتغير. عطاتنا هي كوس اكس، وهادشي عاوتاني راه حساب بالنسبه للسينوس. دونك وقت ما تكون عندك كوس ولا سينوس ويكون عندك واحد النومبر بير تاع لي بي، ديرها بحال ما كايناش، كتب غير ديك الاكس. دونك عطينا في هذه الحاله هي كوس 2 بي سور 3 بلس اي سينوس 2 بي سور 3. مزيان. شوفوا معايا شنو غندير. غنمشي لهاد دو هادي. دابا انا ما عرفتش شحال هي كوس تاع 2 بي سور 3. غنمشي لهاد الدو وغنكتبها اون فونكسيون دو 3. غنمشي للدو وغنكتبها اون فونكسيون دو 3 اللي هي 3 بي موان بي كلشي على 3 بلس اي سينوس 3 بي موان بي كلشي سور 3. هنا 3 بي سور 3 غتعطينا هي بي موان بي سور 3 بلس اي سينوس. هنا انا نفرق هنا الدينوميناتور. دوك عطينا 3 بي على 3 اللي هي بي وموان بي سور 3. مزيان. هنا شوفوا معايا هنا. دابا هذه كتكتب على شكل بي موا الفا. بي موا الفا اشنا هو الكوس تاع بي موا الفا؟ هو هذا لو نومبر. هذا لو نومبر راه هو موا كوس الفا. دونك هذه غتعطينا هي موا كوس بي سور 3. مزيان. بلس اي. دابا هاد بي موان بي سور 3 راه كتكتب على شكل بي موا الفا. عندي الفا هي بي سور 3. اشنو هو السينوس تاع هاد لونغل هاد ولا تاع هاد لابسيس كيرفيلين؟ بي موا الفا. شنو هو السينوس تاعها؟ هو هاد لو نومبر هذا. وشنو هو هاد لو نومبر؟ شنو كيمثل بالنسبه لالفا؟ راه هو السينوس الفا. دونك هادي غتعطينا سينوس تاع بي سور 3. مزيان. مزيان. دابا غنمشي نشوف شنو هو كوس بي سور 3. كوس بي سور 3 راه هو ان دومي، ومع هاد المو غتعطينا هي موان زان سور 2. اها بلس اي. اشنو هو السينوس تاع بي سور 3؟ هو الراسين 3 سور 2. دونك حنا لقينا جاوبنا على لا كيسيون، لقينا لا فورم الجبريك. هاد موان زان
موان ان دومي هي لا بارتي ريال، و لا بارتي ايماجينير هي بلوس الراسين كاري تاع 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم لا كيسيون 2. مزيان، غنمشي معكم دابا لا كيسيون 2. في لا كيسيون 2 عطاونا سوا الفا اي بيتا دو نومبر ريال، قالوا لنا مونطري واحد جوج تاع لي بروبريتي تمايا. نمشي نبدا بديك الاولى. مزيان، نحاول نمونطري هذا. دونك اول حاجه شنو الا لاحظتوا شنو كاين هنايا؟ كاينه فوا اكسبونونسيال ولا او على بويسونس اي لو تو فاكتور تاع الفا بلس بيتا سور 2. دونك غنمشي هنا اش غندير؟ بويسكو عندنا هادي نفاكتور هنايا خرجت لنا هادي هنا في الاخر. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي هنا وغادي نفاكتوريزي بديك ليكسبونونسيال. دونك غادي نفاكتوريزي ب او على بويسونس الفا بلس بيتا كلشي سور 2. مزيان فوا. ولكن هنا فاكتوريزيت خصني نقسم. علاش؟ لان فاكتوريزيت بشي حاجه ما عنديش. دوك عطينا هي اي على بيسونس الفا ولا او على بيسونس اي الفا بلس او على بيسونس اي بيتا. فاكتوريزيت باش خصني نقسم عليه. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. هادي ما غاديش نقيسها، علاش؟ لانني محتاجها في الاخر. هاهي مزيان، ما غاديش نقيسها، نخليها. دابا هادشي شحال خص يعطيني؟ خص تعطيني هاد هاد كوس، هاد دو كوس الفا موان بيتا سور 2. دابا هادشي خص يعطيني داكشي اللي مسيليكسيوني تمايا. هادي راه مزيانه لقيتها فوا. هنا عندي ا بلس بي سور سي، غادي نفرق. دونك عطاتينا هي او على بيسونس اي الفا كلشي على او على بيسونس اي الفا بلس بيتا سور 2 بلس او على بيسونس اي بيتا كلشي على او الفا بلس بيتا سور 2. مزيان، عندي هنا او على بيسونس الفا وعندي هنا اي. مزيان، غادي نمشي نابليك هاد لا بروبريتي هادي، لا بروبريتي 4. دابا عندي تيتا هي الفا وعندي تيتا بريم هي الفا بلس بيتا سور 2. دونك شحال كتساوي هذيك؟ هي او على بيسونس اي. غندير تيتا هادشي اللي بالاحمر مو هادشي. دونك عطاتينا هنا الفا موان الفا بلس بيتا سور 2. هاد البلس ها هي، وغنطبق ميم بروبريتي. دابا عندي هنا تيتا هي بيتا وعندي تيتا بريم هي الفا بلس بيتا سور 2. دوك عطينا بيتا موان الفا بلس بيتا سور 2. مزيان، هنا غنحاول نرجع الدينوميناتور كومان. هاد الفا غنضرب في جوج وغنقسم على جوج. دوك عطينا 2 الفا سور 2 2 الفا سور 2. مزيان، دوك غنرجع الدينوميناتور كومان هو 2. غنضرب هنا في جوج وغنقسم هنا على جوج وغنرجع الدينوميناتور كومان هو جوج. دوك عطينا 2 الفا موا الفا هي الفا. مزيان، وهنا غتعطينا هاد الموا، راه هاد الموا راه تاع النوميناتور كامل. دوك عطينا موا بيتا. نعاودها بشويه. هنا 2 الفا على الفا، عطاتينا 2 الفا على 2 2 الفا مو الفا راه هي الفا،
وغتعطينا موان بيتا بلوس، نقدر ندير هادشي ونضرب بارونتيز. يلا عاد شويه عاوتاني غنرجع الدينوميناتور كومان اللي هو 2، ودوكا غنضرب هنا في 2 هنا 2. هنا موا الفا غادي تبقى هي، وهنا دو بيتا موان بيتا هي شحال؟ هي بلوس بيتا. مزيان. هادي غنخليها، وهنا غنمشي نفاكتوريزي بالموا. انا غنفاكتوريزي بالموا، دونك شحال غتبقى لنا؟ هي الفا موان بيتا كلشي سور 2. مزيان. ايوا اعتبر دابا هادي هي تيتا. مزيان. عندي البرودوي كوميتاتيف ياك، هادي غنجيبها لهنا وهادشي غنجيبو لهنا. يلا مزيان. دابا عندي هنا او اي تيتا بلس او موان اي تيتا. شحال كتساوي هادي؟ نحسبوها معايا. هي هادي ياك او اي تيتا بلس او موان اي تيتا سور 2. دابا هادشي علاش دورت بالاحمر؟ اعتبروه هو تيتا. اشنو خصني باش تولي كوس؟ خصني 2 ياك. دوك اش غندير؟ غادي نديفيزي سور 2، ولكن غندير واحد 2 هنايا. مزيان. دابا شنو هي هادي؟ هادي هي شحال؟ هادي 2 هادي ها هي، وهادي كامله راه هي كوس تيتا. شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ هي الفا موان بيتا سور 2. شنو بقى لنا؟ بقات لنا غير هادي. علاش؟ لان الدو راه كتبتها هي او على بيسونس اي لو تو فاكتور تاع الفا بلس بيتا كلشي سور 2. دونك هذا مونطري لا بروبريتي الاولانيه. مزيان. دابا غندوز لا بروبريتي الثانيه. نتمنى بعد هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لا بروبريتي الثانيه، بالنسبه لهادي كيفاش غادي نمونطريها؟ حسبوه معايا. قلنا او على بيسونس اي الفا موان او على بيسونس اي بيتا. مزيان. بنفس الطريقه غنمشي ندير داكشي اللي درت قبيله في لا بروميير كيستيون. فين هي؟ يلا غنمشي نعاود هادشي. مزيان. غنمشي نعاود هادشي اللي درت هنايا. دونك اش غندير؟ اشنو هو الفرق؟ شوفوا معايا اشنو هو الفرق بين هادي وهادي. شنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ كاين فرق واحد، هو كاين هنا الموا وهنا كاين البلوس. مزيان. دونك غنمشي ندوز نيشان لهاد السطر هذا. مزيان. غنمشي ندوز نيشان لهاد السطر. يعني سبيو معايا شنو غندير. نعاود اشنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ غير هنا كاين البلوس وهنا كاين الموا. دونك هادشي كامل غيبقى هو نيت. دونك غنمشي ندوز لهاد السطر هذا. دونك غتعطينا هي 2 E I à la puissance alpha plus bêta sur 2 مزيان fois نعاود نكتب هادشي E I à la puissance alpha moins bêta sur 2. غير هنا رد البال، هنا كاين البلوس، داكشي علاش هنا خرجت البلوس. وهنا شنو كاين دابا؟ راه كاين هنا الموا. دوك غتبقى عندنا هنا موا شنو؟
E à la puissance moins I alpha moins bêta couché sur 2. مزيان ولكن خصني كلشي سور 2. هاد الدو هادي مزيان صافي حيد هادي يلا. دابا علاش كتكتب على شكل اكسبونونسيال اي تيتا وهنا كاينه موان اكسبونونسيال موان اي تيتا. مزيان شنو هي هادي؟ راه هي السينوس ولكن اشنو خصها انا اي تيتا موان. غير ردوا البال هنا الا كانت هنا البلوس راه غتكون هي القوس، كانت الموان غتكون هي السينوس، ولكن اشنو خص يكون في الدينوميناتور؟ خصك 2 اي. مزيان دوك شوف باش غنضرب هنا في اي من اخر قسمت على اي ولكن انا غنضرب في اي. راه الا اختزلتي دونك هنا شنو درت؟ قسمت على اي وضربت في اي. مزيان دوك عطاتينا هي نعاود نكتب هادشي هي 2 اي اكسبونونسيال ولا نقدر نقراها غير او الفا بلس بيتا سور 2. مزيان فوا دابا شنو هو هادشي؟ هذا هو السينوس تاع شنو؟ تاع تيتا دابري فورميل دولار. دابري هاد الفورميل هادي هنا بلاصه تيتا كاينه الفا موان بيتا سور 2. هذيك هي تيتا عندنا في هاد الحاله. دوك عطاتنا هي الفا موان بيتا سور 2. مزيان دونك هاد 2 ها هي هاد السينوس الفا موان بيتا سور 2 ها هي. مزيان هاد الاي ها هي غنخلي لها بلاصتها فوا شنو؟ فوا او على بيسونس اي لو فاكتور تاع الفا بلس بيتا سور 2. مزيان واحد القضيه خصكم تعرفوها هي اشنا هي لا فورم اكسبونونسيال تاع اي. ما عرفت واش درتها في شي اكزومبل هنا ولا لا. مزيان هي ليكزومبل الاولاني. شنو هي اي؟ لا فورم اكسبونونسيال تاع اي راه هي او على بيسونس اي بي سور 2. دوكا نعوض عليه اي بي سور 2. هذه هي اي. مزيان دوك عطينا هي 2 سينوس الفا موان بيتا سور 2. عندنا او اي تيتا وعندنا او اي تيتا بريم. غادي نمشي نابليكي لا بروبريتي 2. لا بروبريتي 2 دوك عطاتنا هي او تاع اي. مزيان تيتا بلس تيتا بريم. تيتا بلس تيتا بريم ولا نقدر ندير تيتا بريم بلس تيتا. علاش؟ لان لا سوم كوميتاتيف. دوك عطاتنا الفا بلس بيتا. ملي كنقول تيتا بريم هذه هي تيتا بريم بلا اي وهذه هاد بي سور 2 هذيك هي تيتا. ها هي انا درت تيتا بريم بلس تيتا اللي هي بي سور 2. وهادشي هو اللي قالوا لنا مونطريو في لا كيسيون عندنا. دو ها هي سينوس الفا موان بيتا سور 2 فوا. مزيان هادشي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لا سو بارتي بتيسي غادي نشوف فيها لي زابليكاسيون تريغونوميتريك دو نومبر كومبلكس. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.